هناك. ايه صباح الخير. قريبة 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 قريب ده. صباح الخير. بس لا لا بس لا بس أزل بارو. صباح الخير. صباح الخير يا مريم. ده صباح الخير. صباح الخير. صباح الخير يا جيل. صباح الخير يا جيل. أنا بصور لايف كل يوم الصباح، وكانت يعني صدفة أو ما كنت قاصدة إنه أنا أصور. أنا قاعدة أصور لايفات قبل كده يعني، لكن ده بدأ في يوم 10 الصباح يا ربي، قبليها في ضرب صورتها أو سجلتها لايف. لكن يوم 10 الصباح أجمل حاجة كان منظر الشارع ده مليان فل سوار، ما احنا كنا منتظرين الضربة، قالوا حيضربونا الناس دي بس كده يعني جات أكتر، وكانوا منتظرين والشمس دي شرقت والناس قاعدة تصفر وشغلت الفلاشات. it was amazing يعني. فقاموا في ناس كتار يعني، حشت ناس كتير جدا جدا. لا تعرف الحاصل شنو، تكون عايشة مع الجو بتاع القيادة. أنا عملته من الأول عشان أهلي أخواني وأخواتي البرة وأصحابي يعني، لأنه I felt like إنه يعني أنا عايزة to share with them الفيلينج بتاعي ده، يعني إحساسي ده أكون شاركه مع الناس اللي بحبهم يعني. أكتر حاجة بحبها الناس كانوا بتاعين صباح الخير. أجمل شيء يعني، عشان كده سميته لايف صباح الخير. في الأول كان صباح الخير صباح الخير، وبقى صباح الخير صباح الخير. وي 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 وي. صباح الخير صباح الخير. الليلة يوم 22 مايو، وأهلا بكم في لايف الصباح الرباح. قلبت معلش قلبت الكاميرا. الناس ما تمشي ورا الإعلام القديم والإعلام البايد والإعلام الكاذب، يعني إنه والله يا أخي الناس زيل بتاعين كده جايين للمخدرات، جايين للسلبيات وجايين للكلام الفارغ. لا، عندهم قضية وعندهم أهداف
وشلنا اي واحد في راسه، عرفنا انه مشاكله شنو اللي خلته يجي هنا، واحلامه شنو للمستقبل الجاي، وخططه شنو، وحينمي بلده كيف، ومع فهمه لمفاهيم ذاتها بتاعت الحريه والسلام والعداله. طيب اول حاجه الحكومه المقبله انا عاوزها تفكك النظام البائد. دولة عميقة يعني. نعم. كويس. 2 دايره تعمل قطاع صناعي متميز. الفترة الأولى عن دائرة تكون ال6 شهور الأولى سلام. كويس. الفترة الثانية اللي بعديها طوالي تجي لجنة محاسبة ولا قانون ولا محكمة تكون مستغلة، القضاء كله يكون مستغل عشان يحارب، حتى لو جاء المدنيين برضه دار يلفوا ولا يزوغوا ولا دار يشردوا نفس النظام السابق، ما يجدوا طريقة إنه يتحاسب، إنه يعني يكون قضاء مستغل. على دولة القانون. قانون وقضاء مستغل. ما عنده دخل، ما في دخل. الشخصية في السماء، في العقلية، في التغيير، في السلمية. لا في ورق، لا في قبلية. طبعا من الحاجات اللي انا كنت المفروض اقول لك اللي هي القصه بتاعت الوحده اللي هي في دايفرسيتي كبيره جدا في ميدان الاعتصام بصوره مبالغ فيها. يعني بتلقى انه حتى اشكال الناس هي من الاشكال النمطيه المتعود عليها هنا، يعني طريقه لبسهم، طريقه يعني حلاقتهم لشعرهم، يعني عرفت في ناس من كل انحاء السودان موجوده في الحته دي، يعني السودان مصغر يعني، والناس دي عايشه بكويزيستن عالي وباحساس جميل جدا جدا فيما بيناتها، يعني بتاع سبورت وحده يعني، وبتنادي بها. يعني لو شفت الناس مش شايلين ورق وماشيين وكده، واحده كثير من الورق ده الناس بتتكلم على انه ما دايرين حاجه ثانيه، اسم قبيله يكون في ورق رسمي، ما داير يعني القبيله دي بالنسبه لنا تكون حاجه حقت انثروبولوجي كده ظريفه، الناس تحتفل بالميوزك حقتها والناي، لكن ما تكون حاجه سبب فرقه بين الناس. يا عزة صب 100% يا عزة يا عزة صب 100% يا عزة يا عزة يوم صرختي يا عزة يا عزة يوم صرختي يا عزة بالقيادة ملكتي يا عزة بالقيادة ملكتي يا عزة بالشفاعة شربتي يا عزة يا عزة صب 100% يا عزة ونحن الثوار يا عزة ونحن الثوار يا عزة وثوار أحرار يا عزة وثوار أحرار يا عزة نكمل المشوار يا عزة كدراوية يا عزة صب 100% يا عزة الظروف جبرنا يا عزة بالقيادة رمتنا يا عزة بالقيادة رمتنا يا عزة شغلنا شغلتنا يا عزة كدراوية يا عزة صب 100% يا عزة. اهم حاجه الديتول وبخور الكمان عشان بيطرد الكيزان. دايرين ننظف الزلط بالديتول، هاي مكشاشات واي حاجه. لو الطلبه ذات تجيب لنا كونتينر بتاع ديتول، ما حنوقف في صينيه بر هناك، الناس اي زول كرتونه بتفضل كونتينر على شرط 40 قدم يا زول شغل، 20 قدم ده ما بينفع معنا. 7 لا 7 شنو؟ لا ما عندنا فلبين، السودان فروم السودان نو بلاك از امريكا. اسمعني، لا ما نطلع برا الموضوع. حاسين بيها صح؟ نكش سخانة صيام عشان ناس دي مبسوطة. ناس دي أول فايزين، دي وشوش ناس فايزة، عرفتها؟ وشوش ناس فايزة اوريدي. من اللايف لأنه بيعمل مشاكل. مشاكل شنو؟ مشاكل في البيت. ليش شنو؟ النظافة. نظافة شنو؟ العيد. وضرب شنو؟ البوية. ونظافة شنو؟ ركب شنو؟ ركب الستاير. وانا العيد جاي يا اخوان، ما داري اللايف. الحج كشافة الفيديو ده حنوصل نظافة العيد. حنوصل العيد ده حنركب الستاير. فكانت الفكرة من منطلق مجالنا كزراعيين نحاول نخدم كيف. فجاتنا الفكرة بأنه احنا الشهداء ديل ألهمونا بأفكار كثيرة جدا، منها نحن نحاول نعمل لهم عمل خيري يعود لهم إن شاء الله في الدار الآخرة هناك. العمل ده نحن نقوم نجيب شتول بتاعت فواكه مثمرة وشتول بتاعت أشجار تاع الظل
تتوزع على مستوى الاعتصام اولا داخل ولايه الخرطوم، ومستهدفين بها برضو مناطق برضو خارجيه، الاسر شويه اوضاع الماديه شويه دايره دعم شويه، بالاضافه لانه ننطلق بعد ذاك للحتات ابعد واكبر شويه، المستشفيات، المدارس، المساجد وكده، لحد ما تنطلق للولايات بعد ذاك يعني. لكن احنا مبدئيا هسه بادين بها في ولايه الخرطوم كده. ودانا شارع النيل ثورة، قال لينا موتوا عديد ثورة، ودانا شارع النيل ثورة، قال لينا موتوا عديد ثورة، ودانا شارع النيل ثورة، قال لينا موتوا عديد ثورة، ودانا لكوبر ثورة، غنينا للكوبر ثورة، ودانا للشارع ثورة، عزتنا مع شارع ثورة، نحن البلد خيرة وخلاص من غيرها ثورة، مستقبل اجيالها من منفى لمنفى، زنزانة زنزانة ماشي شعبنا معانا في الشدة تلقانا، نرفعنا في كوبر نرفعنا في شندي، أنتم لنا علم ألوان زهرية ألوان ودتها بسقوط ثورية في قدم وفي الرجاء، أيوة مثل الصخور نحنا يلا بسقوط ما نتحدى ثورة، الفوز والمهنة ثورة، السجن والجلاد الغمع والإرهاب ثورة، فليعلم الجبناء أنا غدا آتون سندق معاقلهم والويل يعافلهم، والويل للكيزان الويل للكيزان الويل للكيزان الويل للكيزان الويل للكيزان. لما جينا هنا الاعتصام فكرنا انه نعمل لنا عياده مركزيه، عملناها احنا برانا مستقلين، شباب مستقلين دكاتره، مجموعه من الاطباء ومجموعه من الصيادله ومجموعه من الممرضين، ما بنعرف بعض، يعني انا بقرا في الوطنيه وزول بقرا في الغازي وزول بقرا في البرمان، هو بس تعرفنا هنا في الاعتصام، فكرنا نعمل العياده دي. معظم الحاجات دي جبناها بجهد شخصي، يعني كل زول بيدفع من جيبه، مرات بنمشي للشركات، مرات بيمولونا شباب هنا في الاعتصام، يعني معظم الحاجات دي حصلت كده. عندنا تقريبا زي 9 كانت 9 عيادات، هسه بقت 7 عيادات، كلنا بقينا تابعين للعياده المركزيه. العياده المركزيه دي هي اللي عاملينها لجنه الاطباء المركزيه. معظم الحالات اللي قاعده تجي هنا حالات مرضيه بتاعت التهابات، حالات بتاعت مثلا نزله، يعني معظم المصابين هنا بيجوك عندهم جروح من الترس. معظم الناس بيجيك هنا لانه مثلا حصل لهم هبوط، يعني هايبوغلاسيميا، ما بياكلوا اكل كويس، بيكون طول الوقت قاعد في الشمس، فبيجي ضرب الشمس بيجينا هنا. يعني مثلا شغل الدريسنج، شغل النظافه، شغل الحاجات البسيطه بنشتغل عليهم. حامد يا حامد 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 يا جامد حامد حامد يا جيش حامد حامد يا ثابت حامد حامد عثمان حامد دق الكيزان حامد حامد يا حامد. والله أنا معتصم عندي حاجات جيت عشانها، تمام. أول حاجة أنا أول مظاهرة كان حضرتها في العربي هنا، في زول وقع قدامي، من ديكي حسيت إنه أنا كان ممكن أكون محله، فحاولت أكمل المشوار اللي هو بداو كويس، وجيت هنا عشان أرجع له حقه، ما لم إنه الناس اللي شاركوا في مقتله يتحاكموا قدام عيوني، أنا ما راجع من هنا، تمام. في جزئية كبيرة ما عارفة الحاصل أصلا شنو برا وجوا، يعني الاعتصام ذاته بوري الناس إنه في فنانين شغالين، بوري الناس إنه في أطباء قاعدين، بوري الناس إنه في ناس عندهم شغل بيحصل، يعني في ناس ما عارفين أصلا كان في حاجة اسمها نقابة المهندسين، ما في ناس عارفين الكلام ده، عرفوه هنا. صباح الخير يا سلام، يا سلام، صباح الخير صباح الخير صباح الخير صباح الخير صباح الخير وي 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 صباح الخير صباح الخير. هننفرك من عليها رب الظلم فتح والشعب انقلب، إريلي من عليها رب هكذا يومكم يضطرب، يوم صمود وجمعة غضب، ما فيش خلود تمشي الترب، هالقصد ما نعمل شغب، لكنكم ما بتخافوا رب، كرسي الحكم صاب انه صب، هالمال العام صاب انه تب، حتى الذهب كله السلف، لازم ما في ولا في الادب، دفي عليكم يا الرمز التلف، دفي عليكم يا السبب الكرف، دفي عليكم الفيكم يتعرف، ابليس انكسف قام انصرف، عيا كزان الشعب فوق، زنقة زنقة وزقاق زقاق، كم قال
الناس كلها ساهمت، اتطرح الكلام ده في الجروبات بتاعت الحلة إنه عاوزين نعمل إفطار جماعي، وكل الشباب بتاع شنبات المغتربين والناس اللي قاعدين جوا فبقوا بيدعموا في الفكرة دي. عملنا الخيمة ووفرنا للأولاد اللي كانوا شغالين، هم طبعا يعني أغلبهم كانوا الناس الحركين يعني في الحلة، بيجوا بيعملوا الفطور في بيتين في شنبات، وبعد ذاك بيجيبوه هنا احنا بنغرفه وبنعمل المائدة بتاعتنا بتاعت رمضان دي. في شباب من البراحة بيجيبوا لنا رز بلبن للسحور، في شباب تانيين بيجيبوا عشاء سندوتشات، يعني بقى ثابت انه يكون في ناس بتجيب حاجات تتقدم هنا في الخيمة بتاعت شنبات يعني. وما شاء الله يعني الشباب كثيرين اللي بيشتغلوا دايما بيتفاوتوا بين 20 ل 30، بيعملوا اجتماعات دورية على اساس انه يشوفوا الغلطات اللي حصلت شنو يتلافوها، محتاجين لشنو، النقص شنو كده. يعني انا الحاجات اللي ظهرت في الاعتصام ما بفتكر انها دي حاجات جديدة، ده السودان اساسا قبل الانقاذ كان عامل كده. يعني احنا قمنا في بيوتنا لقينا اهلنا كان بيتكاتفوا بنفس المستوى ده لما يكون في مناسبة يعني. فهسه ده الحاجة اللي حصلت طوال ال 30 سنة اللي فاتوا ديل، يعني الحكومة اشتغلت على انها تفرق الناس من بعض وتخط الغل في نفوس الناس. فالحاجة دي كلها لحد فترة قريبة كانت في أي زول كاشي من الثاني وكده، لكن هنا يعني هسه الحاجة حصلت إنه الناس دي رجعت اتلمت من ثاني وبقت يد واحدة. أي خدمة الواحد محتاج لها ممكن يلقاها، أي مساعدة أنت عاوزها بتتوفر لك هنا. يعني كل الناس بقت يد واحدة وكل الناس بقت أهل وحاجة واحدة، وإحنا حقيقي حنفتقد اللمة تحت الاعتصام دي. مفروض نعمل لنا يوم في السنة نجي نجيب فطورنا وليوت هنا مع العساكر جازاتهم، هم مناسبة دعوة علينا شديد. الدم قصاد الدم مملك بلدية، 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 الدم قصاد الدم مملك بلدية. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الاكويبمنت تحت الإذاعة جات يوم 10 أبريل اللي هو قبل يوم من السقوط. هي كانت مبادرة بتاعت متطوعين، يعني ما في جهة عملت الإذاعة، يمكن تسميها جهة، لكن هي كانت مبادرة من المبادرين المتطوعين عملوا الإذاعة. ليه عملنا الإذاعة؟ لأنه كان أول حاجة محتاجين لصوت من للثوار في الميدان، لأنه ما كان في إعلام بيعكس الحاصل في الميدان الاعتصام شنو. الحاجة الثانية كانت من الأسباب الأساسية لقيام الإذاعة اللي هي الشائعات، إنه الناس ترد على الشائعات أول بأول. طبيعة البرامج اللي بتذاع في الإذاعة ما قبل رمضان مثلا البرنامج كان بيكون تقيل شوية، لكن في رمضان برامج خفيفة ما فيها التقل السياسي اللي بنقول عليه، يعني باعتبار إنه عندنا أصلا من نحن المنصات الإعلامية في الميدان غير الإذاعة في منصتين تانيات تابعين للحرية والتغيير مسارح، فالبرامج السياسية الثقيلة بقت بتتقدم من المسارح، فبقينا ما محتاجين للإذاعة إنها تقدم برنامج سياسي ثقيل. 5 مليون أكبر صلاة بتاع الجمعة في تاريخ السودان تمت بعد سقوط الإنقاذ، تمت بعد سقوط الإنقاذ عشان ما يستهبلوا على الناس بدين وما دين وغيره. الدين تمت عزلته من قبل النظام السابق ومن قبل الناس اللي بيدعوا حتى الان انهم دايرين يفرقوا بين السودانيين على اساس الدين، ويجب ان نقطع الطريق امام هذه الفتنه الدينيه. الاعتصام ده هو اعتصام السودانيين،
هو اعتصام السودانيين كلهم على اختلاف اديانهم، على اختلاف سكناتهم، على اختلاف قبائلهم، على اختلاف جهوياتهم، عندهم مطالب واحده موحده مشتركين فيها، ما في زول حيفرق على اي اساس يعيشوا. بدينا البرنامج بانه نحن نفك اعلام الحريه والتغيير ذاته بند بند ونشرحه للناس. بعديها عندنا فقره صحه الميدان، اللي هي صحه الميدان دي فقره بيعدوها وبيقدموها تجمع ضباط الصحه، اللي هي بتتكلم عن النظافه بتاعت الميدان، بتتكلم عن البريكوشنز المفروض الناس تاخدها عشان تقلل الامراض وتقلل كده، وفي نفس الوقت هم عندهم التبس بتاعت النظافه بتاعت الميدان واستعمال الحمام وكده كده، اللي هي حاجه صحيه. من الحاجات اللي انا شخصيا سلمى يعني كنت فاكراها ما في ولقيتها فيه، اللي هي الاخلاق السودانيه اللي كانوا بيتكلموا عنها السودانيين او بيتكلموا عنها اهلنا يعني امهاتنا واجدادنا، على انه اخلاق الشعب السوداني عامله كيف وكده. الحاجه دي نحن ما كنا حاسينها في عهد الانغاز، ما كانت في المفاهيم بتاعت التكافل، المفاهيم بتاعت انكار الذات كده، ما كانت في الحاجات دي كلها جينا لقيناها في الاعتصام. والعنصريه البغيضه المفروض ينتبه للمسالك دي، ما نتورط ان احنا رافعين يا عنصري ومغرور كل البلد دارفور، وبنفس المستوى ما بنغرق في استخدام الدين في السياسه مره اخرى، ما بنغرق. واي محاوله لاستفزاز الجماهير في انها تدخلها في معارك وهميه جانبيه في تفلتات بتاعت مجموعات عندها علاقه بجماعه الهوس الديني، نحن ما دايرين كلام زي ده. يا مستجد للثورة، يا مستجد للثورة، البسطة بتربيكم ثورة، البسطة بتربيكم ثورة، ولا السؤال ممنوع ثورة، ولا السؤال ممنوع ثورة، تقنك على تقنك ثورة، في دلة مسكر ثورة، تقنك على تقنك ثورة، في دلة مسكر ثورة، ولا كنت كلابة ثورة، حبوبتي بسبوسة ثورة، ولا كنت كلابة ثورة، حبوبتي بسبوسة ثورة. ونحن غلابة عشان هو أساسنا، وحتى الروح الما بأرواحنا نحن نرحب بها يا حبابة. أصل الدنيا دي رحلة قصيرة والناس عايشة عليها أسيرة، وبرضو الدنيا دي ما بتتكرر. سيبها حسادة وعيشها سعادة، وعلم نفسك تبقى نقية، وعلمها تغفر، وعلمها تحبس كل شرورة وكل أسية. واوعك أبدا يا إنسان تنسى أصحابك والرفقان، وتنسى أحبابك بالأزمان، ويكونوا معاك صفحات منسية. درب الصدق الليلة تبدل، ونادر جدا إنه في زول يمشيه، واصبح حال الدنيا مصالح. ولو نزلت كمان مسكين ممكن يطلع لك فالح. اخرج يا كوز، اخرج يا منجز، عمليوتين يا منجز، اخرج يا كوز، اخرج يا منجز، في كوز، اخرج يا كوز، ارجع يا كوز، اخرج يا درس، امي في غرب. دراسة الدولة وزع في المحطة. حاليا شارع البلدية فيه 5 تروس، شارع الجمهورية فيه 4 تروس، شوارع الشرقية فيها حوالي 12 أو 15 ترس، مسؤولات منهم لجان مختلفة. المسؤولية بتاعت التروس بتكون بتعتمد على المنطقة. يعني مثلا نقول مثلا شارع البلدية أول ناس دخلوا منه المنطقة كان ناس أم درمان، عشان كده بقى مسؤولية ناس أم درمان.
يعني حتى التجمع من اول ايام وزعوا الدروس على حسب المناطق تكون مسؤوله منه عشان يكون التواصل سهل. يعني طبعا انت في حته بتاعت امان تامين لازم تكون في تعارف بين الناس، لازم تكون تعرف بعض للتامين نفسه. يعني الشغل بتاع الترس شغل صعب شديد، شغل حارب، بالذات في ايام رمضان دي بقى الموضوع مرهق جدا للشباب، لكن الحمد لله الشباب يعني مسندلين للاخر يعني الحمد لله. الترس بيكون الشيفت شغال ساعتين دي في رمضان. قبل رمضان كانت 4-5 ساعات الناس ما كان عندها مشكله، لكن احنا تلقى ساعتين فقط بالذات الايام النهاريه. بالليل يمكن ما ل 4 ساعات او 5 ساعات. بعدين الشباب بيكونوا قاعدين بيتناوبوا، بيكونوا مثلا في 5 انفار واقفين شغالين، في 4-5 انفار قاعدين في الكراسي. في تروس طبعا بيكون فيها بنات بيتعاونوا معنا ما شاء الله، البنات كنداكات ما قصروا في الموضوع ده. يعني حتى في مرات بيكون في شورتج كبير جدا في او يعني في قصور في البنات. البنات اللي بيجوا خاشين ذاتهم لما بيجوا بنات شغالات بسيطين بيكونوا بيتعاونوا معنا. فدي احنا اهم حاجه الناس اللي بنختارهم في التامين ذاتهم لازم تختار الناس اللي بالهم واسع، يعني لانه الموضوع ده مجرد انفعال ممكن يعمل لك زوبعه كبيره جدا جدا، والناس كلها بقت حساسه. فدائما التصرف بيكون كالاتي: اول حاجه لازم التصرف يكون هادي جدا. عندك مشكله مع زول عنده سلاح او مثلا سكينه او مثلا اي حاجه او مجرد تصرف احمق او حاجه زي دي، لازم يكون التصرف بالجنبه حته بعيده من غير ما يحصل احتكاك مع الجمهور، لان الجمهور ذاتهم مرات يعني هم اللي بيزيدوا لك الانفعال. في مرات الحياه بتطلع من الكنترول، تحصل انفعال شديد، فبنضطر انه نستعين بعساكر من الجيش جنبنا بحيث انه يفضوا لنا الناس، وبناخذ دائما بقت الموضوع اوفر شويه، بقت فيه يعني امنجي او جوز او قبضنا حاجه زي دي طوال احنا بنسلمه للشرطه العسكريه او الاستخبارات العسكريه. أنا أول ما جيت داخل ميدان القيادة كان أكثر إحساس ساورني في اللحظة دي إحساس بعظمة الشعب السوداني، وكنت مندهش جدا جدا من وجود العدد الضخم ده من المواطنين في مكان عادي. وبعد ذاك بديت أتلمس طريقي داخل الميدان وأحس به وأفهمه وأشوف إنه هو عامل كيف، فاندهشت بصور يعني كثيرة جدا. يعني الصور الفنية اللي عندها علاقة بمجموعة كبيرة جدا من التشكيليين بيرسموا في الحوائط المختلفة في المنطقة المحيطة، يتحول المكان لجاليري كبير جدا، صور مدهشة، رسومات وجداريات عظيمة بتمثل نضال الشعب السوداني، بتمثل حياة الشعب السوداني، بتمثل مزاج الشعب السوداني. بتجي ماشي بتلقى انه في ناس بيعزفوا اغنيات من الحقيبة القديمة، اغنيات وطنية، في ناس بيغنوا ريجي دائما موجودين جنب الكلينيك هناك. في مشاهد ثانية عندها علاقة بتضامن السودانيين مع بعض، بتكافلهم مع بعض، بالناس الموجودين هنا اللي هم ممكن يجوا ويحسوا انه السودان ده فعلا سودان متنوع. التنوع اللي استخدمته حكومة الجبهة الإسلامية والمؤتمر الوطني لفترة طويلة جدا بأنه هو معول بتاع هدم، أنا لقيته هنا مسطرينة بتاع الدماء، ودي الحاجة المدهشة ودي الحاجة اللي بتخليك إنك أنت دائما في حالة بتاعت شجن، لحد ما أنا بفكر إنه بعد اكتمال العملية السياسية دي وبنتمنى كلنا إنها تكون مرضية للشعب السوداني، أنا بتخيل إنه الناس حتصاب بحالة من الوجد في حالة تفريغ الميدان ده، لأنه ترجع الحياة لطبيعتها، لأنه بقى بيمثل لناس كتار جدا جزء من ذاكرتهم، جزء من أشواقهم، والفكرة العظيمة ذاتها اللي هو بفتكروا انه ده اكبر فعل سياسي في تاريخ السودانيين، انه الناس يقرروا انه يعتصموا لمده هسه فاتت ال 45 يوم، دارين خلاص. يعني السودانيين هنا موجودين بيتكلموا عن انه لازم تنتهي الفتره بتاعت المقاومه عن طريق الموت، والمقاومه عن طريق السجن، والمقاومه عن طريق الاختفاء الغسري. دارين نمشي زينا زي الدول المتحضره والدول العصريه لصناديق الاختراع، ونرمي اوراقنا في الصناديق دي عشان نجيب الناس اللي بيمثلونا تمثيل حقيقي. ما راجع انا ليا مطالب، ما راجع انا ليا مطالب، جيبوا حكومة الحكم المدني، جيبوا حكومة الحكم المدني، ودم الكوز القتل الصايم، دم الكوز القتل الصايم، وما راجع انا ليا مطالب. صابرنا صابرنا
سيد نفسك مين سيادك سيد نفسك مين سيادك دير الميدان قدر ما انا اتكلمت عنه في حاجه مدهشه انك انت برضه قدر ما اتكلمت عنه بتتكلم عن زوايا فيه لانك ما بتكون فاهم كل خفاياه. في ناس موجودين على النفق عندهم حياه بيشتغلوا دائما بيطرقوا وعندهم حاله بتاع الطبول بتوري برضه انتماء الانتماء الموسيقي كده ذاته بتاع السودانيين وحبهم للطبول وحبهم للموسيقى. بتجي بتلقى مثلا الافلام الموجوده اللي اتعرضت اللي عملوها مجموعه من المخرجين بتلقى انه في ناس متحلقين. هسه انت هنا بتلقى انه الشباب ديل بيحضروا في حاجه في التلفزيون عندها علاقه بالموضوع بتاع مقاومه تمت مثلا في بري او تمت في العباسيه. برضه اذا عندك مزاج فني في اللحظه الفلانيه دي بتجي تلقى انه في الجداريات العظيمه دي اللي هي بس برضه بتوريك انه الفن في خدمه الثوره، الفن في خدمه التغيير، الفن في خدمه الارتفاع بالمزاج السوداني والادراك السوداني وكده. النساء الموجودين هنا في الميدان اللي بيتكلموا عن نسبه التمثيل العادل للمراه بيخليك برضه انه الميدان بقى يخلق قضايا ما كان الاعلام مديها دور كبير. أنا حاجة الاتفاق كله واحد، تم التأكيد على ما اتفقنا عليه في التفاوض الفات ولا رجعة ولا تنازل عنه. تم تحديد يوم بعد شوية هسه الساعة اللي دخلنا في اليوم الجديد فضلت نقطة واحدة اللي هي نسبة المدنيين كم والمجلس العسكري كم. حتكون الساعة 9 بكرة مساء بموجبها حتكون نهاية التفاوض. كمجلس تشريفي لا بتجيبوا لي شباب لا واحد من الشعب بكفاءة مجلس تشريفي جيبوا لي واحد من الشعب مدني ورئاسة مدنية ورئاسة مدنية لأنه في وزارتين رئاسة مدنية لكن في عندك نسب عسكرية نسب عسكرية في وزارتين معلش افرضوا بعد الساعة 9 أو الساعة 9 جات لحظة إذا جات وما كانت مكملة لكل مطالب الثورة صافي. بس ده تقول إذا طيب حاجة ثانية إذا جات ممثلة لمطالب الثورة وقتها إحنا نمشي للخطوة الثانية. نمشي للخطوة الثانية كيف؟ بناء على إعلان الحرية والتغيير، لأنه أي شخص صف حيؤدي إلى إضعافنا. يا عزيزي الله عليك الله عليك الله عليك يا ابن عمي. انت جرشت حسك فين ما قادر ان انا المسرح قاعد اتفقنا وكده التمثيل العسكري دي موجود عشان اعرف الحاصل شنو. انت تشوفها فوق يلا تفاوضي 3 دقائق بس الزول نزل من المسرح على انه الحزب قوة التحرير بيمثلنا على خسائر. زعلت شديد ما تزعل هسه مش انا بردت لك قلبك مش بردت لك قلبك خلاص
خلينا الصوت عالي كويس. عنده لبس حاصل له يا جماعه. خلاص انا عايزه اقرا لو سمحتوا، عايزه اقرا. انت بتتكلم عن الحكومه؟ ما في اعلان لاي تصعيد من تجمع المهنيين. بالتالي نحن ملتزمين بسلميتنا وحدود اعتصامنا المتفق عليه. نضبط انفسنا. ثورة وعي، ثورة بدون ثغرات، إعلام، اعتصام. تذكروا صبرنا من أجل دماء الشهداء. ما في درس برا الميدان، أي درس ثورة الكيزان. ما في درس برا الميدان، أي درس ده شغل كيزان. ما في درس برا الميدان، أي درس ثورة الكيزان. ما في درس برا الميدان. واصلا المجلس العسكري ده لو خليتوه له بتحرقوا، يعني لو خليتوه له ما حيسوي بها حاجه. هو ما فاهم في وزاره كده ولا فاهم لك كده، ده بس سلاح، يعني ما بيعرف في مثلا ولا قاري ولا هنا، يعني ما بيمسك عليك، ما بيوزع عليك. الناس في غضبت يا معلم، الناس غضبت وانفعلوا في واحدين قالوا دارين عملوا ترس برا الميدان، والناس اللي بيقولوا دارين عملوا ترس برا الميدان ديل بيكونوا كيزان يا معلم. يعني انت اصلا صابر من 6 ابريل ولا 7 ابريل، انت صابر قاعد 12 ساعه ولا 12 ولا 7 دقائق ما تقوم. لا شرطه بتوقف ثوره، لا دعم بيوقف ثوره، ولا حتى قطع يفصل ثوره. لا شرطه بتوقف ثوره، لا دعم بيوقف ثوره، ولا حتى قطع يفصل ثوره. انا غايته متيقن ثوره، انا غايته متيقن ثوره. حنغير السودان ثوره، ونغير اي مكان ثوره. كل يبقى الميدان ده غير انه خلق الحاله الفنيه المجيده دي، غير انه خلق الحاله الثوريه المجيده دي، غير انه خلق الحاله بتاعت التنوع المجيده دي بين انه السودانيين كلهم يكونوا مع بعض من طبقات مختلفه، من مستويات تعليميه مختلفه، من اثنيات مختلفه، من جغرافيا مختلفه. في ناس جو عن طريق القطر من عطبره، ناس جو عن طريق البساط من القضارف، ناس جو من مدني. بجد يعني كان في لحظات كثيره من تاريخ الميدان وذاكره الميدان انا بفتكر انها هي حتمثل ذاكره جمعيه للشعب السوداني. حنتذكره كلنا انه في وقت من الايام جاء السودانيين والسودانيات هنا في المكان ده، في المنطقه دي الكبيره والمتمدده الموجوده لحد شارع البلديه، لحد شارع النيل، لحد الصينيه بتاعت بري، لحد جامعه الخرطوم بهناك. الناس كلهم كانوا موجودين وقدروا يديروا الازدحام المهيب والكبير ده بحاجه بتوريك انه السودانيين عندهم الطريقه بتاعت قبول الاخر، وانه احنا وجودنا في المنطقه دي من افريقيا ما المفروض يمنعنا من الحلم انه احنا نلتحق بركب الدول المتحضره والدول المتقدمه، لانه دائما الناس بيتعاملوا مع القاره دي باعتبار انها هي من الناحيه السياسيه متاخره. لكن في فرصه كبيره الان للجزائريين وللسودانيين انه هم يمشوا لقدام في اطار بناء الدوله المتعدده، الدوله الديمقراطيه، الدوله المتنوعه، الدوله اللي بتتحمل كل السودانيين بمختلف مشاريعهم الدينيه والاثنيه والثقافيه، وكل دول يشوف نفسه في مرآة الدستور زي ما شاف نفسه في مرآة الميدان. سلة غذاء الناس ثورة، سلة غذاء الناس ثورة. عايزين جنيهنا الكان بيساوي دولارين. عايزيننا مدنية، عايزيننا مدنية، عايزيننا مدنية، عايزيننا مدنية. أولاد شباب وبنات ثورة، كنداكات ثورة، منبرشة منبرشات ثورة، حرم يمين راكزات ثورة، زغروتة للثورة ثورة، زغروتة للثورة ثورة، زغروتة للثورة ثورة. الطلقة ما بتقتل ثورة، بيقتل سكات الجول ثورة. الطلقة ما بتقتل ثورة، بيقتل سكات الجول ثورة. تسقط حكومة الموت ثورة، يا ريت لو ما جات ثورة. تسقط